السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أصدقاء؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي والتفاعلي في برنامجنا الباوربوينت. بلقاء اليوم رح نسلط الضوء بطابع عملي جدا بسيط على أداة الزوم اللي تم تحديثها في إصدار أوفيس 2019. كيف ممكن نحن نعمل انتقالات من خلال الزوم ومن خلال هذه الميزة في برنامج الباوربوينت وبطابع جدا احترافي. هذا يلي رح نشوفه بهذا اللقاء. انطلب مني بالعديد من التعليقات والاستفسارات الأصدقاء أني أنا أسلط الضوء على هذه الميزة، وكنت حكيت عنها سابقا وبتكون ضمن المهارات الافتراضية لنا أثناء العمل على برنامج الباوربوينت، لأني حقا تعطيني طابع جدا رائع واحترافي أثناء تصميم العروض التقديمية. فلهيك بهذا اللقاء جمعت لكم كل الأدوات يلي بتخليك تكسب مهارة جدا عالية بتأثير السلايد زوم، كيفية الانتقال من بين الشرائح باستخدام أداة الزوم أو تأثير الزوم. فلهيك ركز معي حتى نهاية الفيديو لحتى تشوف كل الخفايا اللي أنا مقدم لك إياها ومجهز لك إياها بهذا اللقاء. أحباب القلب، قبل ما نبدأ على بركة الله أطلب منكم حبا وفضلا ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل شير لهذه الفيديوهات لتساهم معي بإيصال الأكبر قدر ممكن من المستفادين. وأيضا في صندوق الوصف رح تشوفوا رابط للملف المشروع كامل لتستفادوا منه ويكون محطة دفع لكم في اكتساب هيدي المهارة. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا لا تنسى الضغط على مفتاح الاشتراك، بنتشرف فيك، وفعل مفتاح الجرس ليصلك منا كل جديد. وأيضا لا تنسوا زيارتي على قناة حكاية شغف يلي بقدم فيها التعليق الصوتي والأثر الشعري. يعني قدر المستطاع أتمنى منكم دفعي ودعمي على هذا المحتوى بقناة حكاية شغف، أكون جدا جدا ممتن لحضراتكم. رابط الحكاية رح يكون بصندوق الوصف، وفي العلامة البيضاء رح تشوفوا قائمة تشغيل خاصة في بعض الأعمال يلي قدمتها على حكاية شغف. أكون ممتن لحضراتكم بدعمي على الحكاية. ويلا مع بعض لحتى نبدأ بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي مرة تانية في برنامج الباوربوينت. بعد ما قمنا بتشغيل البرنامج وأخذنا شريحة فارغة رح أبدأ أول شيء بتجهيز الخلفية. فلهيك رح أتوجه إلى أحد المواقع اللي بتدعمني بتثبيت أو بتحميل خلفيات غاية بالجمالية وبدقة عالية ومجانية. رح تشوفوا رابط الموقع بصندوق الوصف إن شاء الله. رح نجي لخلطة السيرش أو البحث، رح أكتب على سبيل المثال كلمة الكمبيوتر ونبحث عن صور للكمبيوتر ونشوف أي صورة ممكن تناسبنا بهذا المشروع أو بلقاء اليوم. أفترض رح أخذ معي هيدي الصورة، يعني جميلة إلى حد ما. أضغط على فري داونلود اللي هو التحميل المجاني، ثم مفتاح داونلود. رح نفعل الخيار ليتأكد أن أنا ماني روبوت وأنقر مرة ثانية على مفتاح داونلود. هي الطريقة يلي من خلالها أنا بقوم بتحميل الصوريات من هذا الموقع. بختار المسار وليكن سطح المكتب وأضغط على مفتاح سيف. برجع إلى برنامج الباوربوينت، نتوجه إلى إدراج، بنختار صور من هذا الجهاز وبحدد سطح المكتب وبحدد الصورة قمت بإدراجها ومن ثم إدراج. الآن راح أعمل اختصاص لمساحة الصورة بقدر مساحة الشاشة أو أبعاد الشاشة. تمام، فبتوجه إلى اختصاص وبنختار نسبة العرض إلى ارتفاع اللي هي 16/9 وبنقر على قص مرة ثانية. بتوجه إلى محاذاة إلى اليسار ومن ثم محاذاة إلى الأعلى. برجع بنقر على المقبض بهالزاوية من هون وبنقر مع السحب لحتى نعمل توسعة للصورة على قدر مساحة الشريحة بالضبط. رح انقر باليمين على الصورة وبنتوجه إلى خصائص الصورة، وعندي شيء هون اسمه السطوع. رح نقلل منه لحتى يعطيني هي العتامة وما تكون الصورة الغالبة بالوضوح على الشاشة، لأني رح أضع أنا مكونات تانية على السلايد أو الشريحة أو شاشة العرض أثناء تقديم العرض التقديمي. رح نتوجه الآن إلى إدراج، ومن الأشكال رح نختار الشكل البيضاوي. أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أرسم دائرة بهذه المساحة، رح نحطها بهذا المكان. بتوجه إلى التنسيقات، بختار من الإطار عندي يكون عندي اللون الأبيض، ومن السماكة بحتاج يكون في عندي سماكة وليكون بهذا الشكل بالضبط. بتوجه إلى التعبئة وبنختار أحد الألوان اللي أنت محتاج تكون عندك إياه، مثلا تستخدمه بالتعبئة وليكن معي على سبيل المثال هذا اللون. الآن إذا حبيت أنك تختار عائلة لونية بيقدم لك إياها البرنامج تساعدك بالتدرجات، وإذا كان صعب عليك اختيار الألوان بحيث أنك ما تأخذ ألوان متضادة، فرح أعطيك مهارة حلوة كثير ضمن البرنامج. نتوجه إلى قائمة التصميم
وننقر على هذا المفتاح، وعندي هون شيء اسمه ألوان. شوف عندي هون ألوان، في عندي كثير من أنماط الدرجات اللونية اللي يخدمني فيها البرنامج تلقائيا. على سبيل المثال خلني اختار اللون الأزرق اللي كنت أنا مختاره قبل شوي، تمام، لحتى نشوف العائلة كاملة للون الأزرق. تمام، فلما نتوجه إلى تنسيق ومنفعل التعبئة راح نشوف إنه العائلة تحولت معك الآن. هذا الخط اللي شايفينه هون هي الألوان اللي بتكون هي متناسقة ومتناسبة مع بعض. الآن راح أختار أحد الألوان، وليكن عندي مثلا هذا اللون، أنقر باليمين على الشكل وبتوجه إلى تنسيق الشكل. راح نعمل شفافية بعض الشيء لحتى يعطيني الشكل البلوري اللي احنا شايفينه. تمام، جميل للغاية لما يكون الأشكال شفافة مع الخلفية. تمام، الآن بختار منه كنترول زائد دي يعني ديبليكيت أو تكرار، بنكر مع السحب على هذا المكان، أضغط مفتاح الشيفت وبنعمل توسيع بعض الشيء للشكل. بتوجه إلى تعبئة الشكل وبنختار اللون يلي بعده من نفس العائلة يلي نحن اخترناها. بختار كنترول زائد دي وبسحب الشكل عندي على هذا المكان، بعطي توسيع بعض الشيء مثلا ويكون عندي بهذا المكان، وبنرجع إلى تعبئة الشكل ونختار اللون يلي بعده. كمان كنترول زائد دي وبسحب الشكل عندي على هذا المكان وليكن نضعه بهذا المكان. تمام، بس أنا أعمل شوية ترتيب للأشكال. تمام، وبنرجع إلى التعبئة وبنختار اللون يلي بعده. بيكون حصلت على مجموعة ألوان متناسقة وقدم لي برنامج الباوربوينت بعيدا عن المواقع اللي أنا بستعين فيها باستخدام أو بالعثور على أنماط لونية منسجمة مع بعض البعض. فضمن برنامج الباوربوينت ممكن يسعفنا ويساعدنا بهاي الخصلة بالذات. الآن رح نتوجه إلى إدراج ورح نختار بعض الأيقونات لحتى نبدأ بوضعها ضمن الأشكال. فرح أتوجه إلى تصنيف تحليلات. على سبيل المثال عندي مثلا هذا الشكل مثلا بيساعدني، عندي هذا الشكل مثلا، تمام، عندي هذا الشكل حتى نشوف الأشكال ممكن تساعدنا بعمليتنا اليوم. تمام، خلني اختار هذا الشكل، صاروا عندي 3 واختار الرابع، اضغط على مفتاح الإدراج. بتوجه إلى تنسيق مباشرة وبختار اللون الأبيض للأيقونات، أضغط مفتاح الشيفت بنقر على الزاوية لحتى نعمل شوية توسيع للأيقونات. راح أضغط على أي أول أيقونة وبسحبها لهون مثلا، خلنا نصغرها شوي. مثلا عندي الأيقونة الثانية بكنا هون بهذا المكان، والأيقونة الثالثة خلي كنا هون بهذا المكان، والرابعة خليها تكون مثلا بهذا المكان ونوسعها كمان شوي. الآن رح نجيب بعض النصوص اللي بتدل على عناوين هاي الأفكار وهي الخطوات. ولكن رح أتكلم عن مراحل النجاح. أنا شو محتاج لحتى نقدم النجاح؟ فبيكون في عندي مراحل للنجاح وخطوات للنجاح. تمام، وكل خطوة بيتفرع منها عناوين تانية. على سبيل المثال أنا فكرة المشروع هيك رح أقدمها أو هيك أبنية. تمام، طيب أنا كنت مجهز بعض النصوص رح أستعين فيهم. عندي مثلا البداية من خطوات النجاح، تحديد الأهداف، التعليم المستمر، وتركيز الأهداف أو التركيز على الأهداف. رح ألصق النصوص بهذا المكان معبر عن هذه الخطوات، أخذ لها لون معين وحجم خط معين وأبدأ بتوزيع النصوص. وليكن عندي النص الأول هون، هذه البداية، النص الثاني هون، الثالث رح نخليه مثلا بهذا المكان على سبيل المثال، وعندي الرابع بهذا المكان. بهذا الشكل بإمكاني أن أوزع نصوص على هاي الأشكال. هيك بكون انتهيت من تصميم الشريحة رقم 1. راح أنقر على الشريحة وبنختار شريحة جديدة ونبدأ بتصميم شريحتنا الفرعية. الآن راح نبدأ بتزيين الخلفية، إني أختار أحد الألوان، وليكن على سبيل المثال خلني أختار هذا اللون، وليكن على سبيل المثال هذا اللون. الآن برجع إلى الشريحة الأولى، بختار هدول الأشكال لأني أنا بدي أحكي بالشريحة رقم 2 عن الفكرة الأولى. تمام، وبجي للشريحة لهون وبعمل عملية اللصق. الآن رح أخذ الدائرة، هذه الدائرة، وبنقر مع مفتاح الشيفت طبعا وأوسعها إلى يعني حيز معين. نفس الشيء موضوع الأيقونة رح ناخذ له مساحة معينة، وعندي النص خلنا نضعه مثلا بهذا المكان وبهذا الشكل بالضبط أحباب القلب، وليكن معنا بهذا الشكل. بختار كنترول زائد دي للدائرة وبنصغرها شوي حسب أنا يكون في عندي كم خيار ممكن أنا استخدمهم. تمام، طيب خلني أختار كنترول زائد دي
اختار الشكل الاول لهون، الشكل الثاني يكون على المنتصف لهون، وكنترول زائد دي الشكل الثالث يكون عندي اياه لهون بالضبط. ونرجع الى قائمة الادراج، ومن الاشكال راح اخذ خط مستقيم او قطعة مستقيمة لحتى نعمل هي المؤشرات او اللي بتدل على الخطوات. خلينا نختار لون ابيض، وعندي السماكة وليكن مثلا بهيدي السماكة، وعندي هون بختار سهم البداية يكون معي بهذا الشكل، او عفوا خليه يكون هو سهم النهاية وليس البداية. تمام، يكون معنا بهذا الشكل بالضبط. تمام، اضغط كنترول زائد دي، بنقر مع السحب، بضع بهذا المكان وبغير الاتجاه معي مثلا على هذا الشكل بالضبط. كمان برجع على هذا الشكل، بختار كنترول زائد دي وبسحب الخط يكون معي على هذا المكان، وبنقر مع السحب لحتى نحن نشير على لحتى نشير على كل خطوة بخطوتها. الآن نفس المبدأ بالشريحة رقم 1 اللي هي الشريحة الرئيسية، بإمكاني أعمل تسلسل منطقي للأشكال من خلال ربطها بالخط المستقيم. فنرجع إلى إدراج، ومن الأشكال بختار أيضا خط مستقيم، برسم أي خط مستقيم، نختار لون الأبيض وبنرجع نختار سماكة للخط وليكن معي بهذا الشكل. خلني أكبر شوي، هاي النقطة الأولى هون، وبسحب النقطة الثانية على هذا المكان، بختار كنترول زائد دي، خلني أسحبه لهون وبعمل عملية تكبير لحتى أتحكم بموضع بدايته ونهايته، لحتى نعمل عملية ربط للأشكال بهذا الشكل يا أصدقائي. نرجع نوسع شوي كمان، وبنقر البداية عندي إياها لهون، وبخلي النهاية عندي إياها هون مثلا بهذا الشكل بالضبط. تمام، الآن رح نكتب الخيارات الثلاثة. أفترض أنه نحن في المرحلة الأولى من خطوات النجاح، البداية لازم أركز على 3 مواضيع. تمام، أفترض معي الشرح هيك رح يكون، فعندي 3 خيارات. أفترض على سبيل المثال أنا لازم أشاهد أول شيء وأتعلم وبعدها أكسب المهارات. تمام، هذه خطوات الأولى بالتعليم على سبيل المثال، أو في البداية خطوات النجاح. بختار كنترول زائد سي، وبجي لهم نعمل لصق كنترول زائد في، وبنختار اللون الأبيض. المرحلة الأولى أنت لازم تشاهد يلي عم بيشتغلوا مثلا هاي التطبيق على سبيل المثال، مثل برنامجنا اليوم انت لازم تشاهد وتتابع معي تمام برنامج الباوربوينت او هذا التطبيق العملي. بعد منه تبدا بمرحله التعليم اللي هي فيها التلخيص، فيها الادوات، فيها حفظ الخيارات الى ما هنالك، وتبدا بعد منه بالتطبيق هيدي المهارات مشان تكسبها وتصير انت من اصحاب هذه المهارات. افترض درسنا ولقائنا او تصميمنا للعرض التقديمي راح يكون على هذا النحو بالضبط. الان يا اصدقائي أنا محتاج بهيدي الشريحة لما أجي إلى مرحلة البداية أنقل لمرة واحدة يتسلط الضوء مباشرة إلى الشريحة رقم 3، أو يتم نقلي إلى الشريحة رقم 3 لكن باستخدام سلايد زوم أو باستخدام تأثير الزوم. كيف ممكن إحنا نطبقها؟ ركز معي لحتى ناخذ المهارة والأدوات المحتاجينها في أداة الزوم على هذا الشكل بالضبط. راح أحدد الأيقونة، أضغط كنترول وبحدد الشكل يعني الدائرة والأيقونة، أضغط كنترول زائد جي من الكيبورد، كنترول زائد جي من الكيبورد، صاروا معي شكل واحد بالضبط. خلني أخذ هذا الاسم مثلا لألون على الشكل التالي، أنقر باليمين وبختار حفظ كصورة، بختار مكان وليكن سطح المكتب، وليكن سطح المكتب، وبجعل اسم الصورة اللي هي اسم البداية. تمام، أضغط على مفتاح الحفظ، حفظتها كصورة. راح أحذف الأشكال وبتوجه الآن إلى إدراج، نتوجه إلى إدراج وبنختار صورة، وبنختار صورة الشريحة. شو بنختار؟ صورة الشريحة. هو عم بيقول لي أنت رح نعمل ربط مع أي شريحة؟ قلت له مع الشريحة رقم 3 اللي هي هيدي الشريحة الثانية. تمام؟ طيب هي بالترتيب شريحة رقم 3 لكن هي عمليا بالعرض التقديمي شريحة رقم 2. أضغط على إدراج أحباب القلب. الخيارات اللي ممكن أني أشتغل فيها على الشكل التالي، خلني أوسعها شوي مشان يكون الأمر واضح لكم بالضبط. هيدا هي صورة الشريحة مثل ما أنا شايفين مطابقة تماما للشريحة. راح أتوجه إلى قائمة تنسيق وأنا محدد عليها طبعا. تمام، الحد للصورة اختاره بدون إطار، وبقول له هون خلفية الصورة، يعني أنا أجعل الخلفية تكون شفافة. تمام، بدون خلفية حتى أنا أزيل خلفية الشريحة. تمام، طيب وبتوجه بقول له هون لما أنقر على هذا الشكل أعطيني العودة إلى الصورة، وبنرجع نختار تغيير الصورة ومن ثم تغيير الصورة. بنقر على إدراج صورة من ملف وبختار الأيقونة والشكل الدائري يلي نحن حفظناهم، وبنقر على إدراج. بيكون تغيرت معي صورة الشريحة إلى الشكل اللي أنا صممته بالضبط.
خلني أصغر شوي الصورة وباخدها على المكان يلي كانت فيه، وهيدي هي الخدعة اللي ممكن إني أشتغل فيها بأداة السلايد زوم أو بتأثير السلايد زوم. الآن لما راح أشغل أحباب القلب وبجي على هذا المكان، أعطاني إشارة الهنجر أو الإصبع لمجرد النقل لمرة واحدة، عمل عملية الزوم وأظهر لي الشريحة يلي حكينا عليها بالضبط. تمام يا أصدقائي؟ الآن لما راح أنقل لمرة تانية راح يرجعني إلى ما كنت عليه بالضبط. تمام. الآن راح نطبق نفس الأمر على الشريحة الثانية، بحيث انه احنا لما اجي الى هذا المفتاح انقر عليه ينقلني الى شريحة اخرى. تمام، بنفس الطريقة بالضبط. فبختار شريحة جديدة وخلنا نلونها بلون نحن استخدمناه، وليكن معي مثلا هذا اللون. تمام يا اصدقائي؟ طيب، وراح ناخذ المربع نفسه، يعني عفوا راح ناخذ الخيار نفسه كنترول زائد سي، وبجي باخذ كنترول زائد في. تمام. طيب الان راح اضغط على الدائرة وبنكر مع السحب لحتى نوسعها شوي، ونفس المبدأ بنكبر حجم الخط اللي هون. انت فيك تضيف النصوص اللي انت محتاجها على فكرة، يعني انت فيك تضيف ايش بيحلو على بالك بهذا المكان، لكن انا حتى ما استخدم ادوات كثيرة راح اشتغل بنفس الاشكال ببساطة. خليني اتوجه الى موقع تحميل الصور PNG، كمان راح تشوفوا رابط الموقع بصندوق الوصف، وراح نكتب باختصار على سبيل المثال اللابتوب، ونبدأ بالبحث عن اللابتوب. فرح نشوف عندي صور جدا رائعة وجميلة كتير ممكن استخدمها بالتصاميم مثل ما انا شايفه بالضبط. خلني اختار مثلا هاي الصورة. تمام، اضغط على مفتاح التنزيل، وهي الطريقة انا حبيت اني اشرحها الان امامكم، لاني انا انتبهت على التعليقات او بالتعليقات انه عم بحمل الصورة وبتضل هيدي مربعات موجودة، فكانت طريقة خاطئة بالتحميل. تمام، فانا لازم اعمل تحميل كصورة PNG. انقر على هذا الخيار. تمام، راح يعطيني مربع الحوار الخاص بالسيف از او الحفظ، فبختار المكان وبننقر على مفتاح السيف. راح اتوجه الى الشريحة اللي انا كنت فيها من ادراج، بنختار صورة من هذا الجهاز وبختار صورة الكمبيوتر اللي قمت انا بتحميلها وانقر على مفتاح الادراج. راح نصغر الان حجم الجهاز الى المساحة اللي بتناسبنا ضمن الشريحة. راح اتوجه الى ادراج وخلني اختار على سبيل المثال فيديو من هذا الجهاز. خلني اتوجه الى احد الفيديوهات اللي كنت أنا مشتغلة، على سبيل المثال أختار إدراج لأحد الفيديوهات التعليمية. تمام. طيب خلنا نصغر المساحة، أنا محتاج يعني الفيديو يتشاهد معي بداخل شاشة الكمبيوتر. تمام يا أصدقائي، بنوسع شوي. تمام. طبعا هذا الفيديو فيه انترو، فيه مقدمة، فيه كذا إلى ما هنالك. أنا حابب إني أعمل اقتطاع لبعض الأجزاء، فبنقر باليمين، لاحظ أنقر باليمين وأنقر على اقتطاع. طيب الآن بنقر مع السحب لحتى أنا أزيل كل المساحات اللي ماني محتاجها، مثلا وليكن على سبيل المثال أنا محتاج من هذا المكان ويكون عندي الفيديو فقط إلى هذا المكان فقط لا غير. أنقر على موافق. هذا أمر. الأمر الثاني بلاحظ أنه في عندي هون مساحة زائدة للفيديو، فبتوجه إلى تنسيق وبنختار اختصاص وبنقر مع السحب لحتى أنا نعمل قص. نعمل قص إلى يعني الحافة اليسارية من الشاشة بالضبط، ونعمل قص مرة ثانية لحتى يكون حجم الفيديو على قدر حجم شاشة الكمبيوتر بالضبط، وما يصير عندي أي تشويه في بنية الفيديو. تمام. الآن أنا فقط بدي أكتم صوت الفيديو أثناء العرض بحيث أنه هو ما يزعج أو ما يظهر معنا. الآن راح أتوجه إلى الشريحة رقم 2. أنا محتاج لما أنقر لمرة واحدة هون ينقلني بتأثير السلايد زوم إلى الشريحة رقم 4 ويبدأ الفيديو بالتشغيل مباشرة. فلهيك أنا محتاج الفيديو أنه يشتغل مباشرة لما نفوت على الشريحة، فبتوجه إلى خيارات التشغيل وبنختار عندي هون تشغيل تلقائي. شو بنختار؟ تشغيل تلقائي. تمام. برجع لهون بنفس الخطوات، بحدد الآن النص مع الدائرة، أضغط كنترول زائد جي، أصبحوا عندي جروب واحد. تمام. خلني أختار النص مشان التسمية. الآن بنقر عليهم باليمين وبنختار حفظ كصورة، بحفظهم بالمكان أنا محتاجه بالاسم اللي أنا مسميه، وأنقر على مفتاح الحفظ، وبعد منه بحذف الرسمة كلها على بعضها. بتوجه إلى إدراج وبنختار مباشرة صورة، وبنختار صورة الشريحة. بحدد الشريحة اللي هي رقم 4 ومن ثم إدراج. أصدقائي نرجع إلى تنسيق. عندي هون شيء اسمه حد الصورة، نختاره بدون إطار، بقول له هون زيل الخلفية. تمام. إخفاء خلفية
يعني خلفية هيدي الشريحة، تمام، ونستخدم الخلفية اللي أنا محتاجها، يعني مثل ما كاتب لي بالوصف تماما يعرض الخلفية للشريحة الرئيسية، تمام. فرح نزيل الخلفية، بتوجه إلى العودة إلى الصورة بفعلها وبغير الصورة، فبنختار تغيير الصورة، ومن ملف بجي بختار الصورة يلي نحن حفظناها بهذا الشكل بالضبط، وبتشوف انه هي رجعت وكأنما هي نفس الاشكال اللي قمت انا برسمها. بكل بساطة راح ارجع الى الشريحة الاولى، خلني احذف الان هي الشريحة ما ضليت محتاجها، راح ارجع الى الشريحة الاولى واقوم بالتشغيل حتى نشوف التأثير كيف صار معنا بالضبط. انقر لمرة واحدة، اعطاني الخيارات 3، بنقر على هذا الخيار راح يشتغل معي الفيديو مثل ما انا شايفين بالضبط. وين ما نقلت راح يرجعني خطوة الى الخلف، وين ما نقلت راح يرجعني خطوة الى الخلف. نفس المبدأ بامكانك تجعل الخيارات المتعددة لكل مرحلة باستخدام تأثير سلايد زوم بهيدي الجمالية وهذا الإبداع يا أحباب القلب. أتمنى يا رب إن شاء الله أكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد، فتكرما لا تنسوني من دعمكم وتفاعلكم لحتى نقدم المزيد. تجزوا عني كل خير إن شاء الله، وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.